رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون، فهذه هي الحلقة 77 من حلقات أحكام القرآن الكريم. سبق الكلام على قوله تعالى: وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم، إلى قوله: وما الله بغافل عما تعملون. وتكلمنا على ما شاء الله تعالى من تفسيرها، ونحن الآن نتكلم على فوائد وأحكام هاتين الآيتين. يقول الله عز وجل: وإذا أخذنا ميثاقكم. فمن فوائد هذه الآية الكريمة العدول عن مخاطبة الغائب ففي هذه الآية الكريمة العدول عن الكلام بصيغة الغيبة إلى الكلام بصيغة الخطاب، لأنه أشد وأوقع في النفس. ففي الآية التي سبقت هاتين الآيتين يقول الله تعالى: وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل. وفي هذه الآية يقول: وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم، فعدل عن الكلام بالغيبة إلى الكلام بالخطاب، لأنه أبلغ وأشد. ومن فوائد الآية الكريمة تحريم الدماء في الأمم السابقة كما هو محرم في هذه الشريعة، وقد أعلن النبي صلى الله عليه وسلم هذا التحريم في أكبر مجتمع اجتمع به مع أمته، وذلك في حجة الوداع، حيث سألهم: أي يوم هذا، وأي شهر هذا، وأي بلد هذا؟ ثم قال: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. والدماء من أعظم العدوان حرمة وجزاء. قال الله تعالى: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن أول ما يقضى فيه بين الناس يوم القيامة الدماء. من فوائد هذه الآية الكريمة تحريم إخراج الإنسان من بلده إلا بمقتضى الشرع، كقوله تعالى: ولا تخرجوا أنفسكم من دياركم. ومن فوائد الآية الكريمة استعمال ما يوجب العطف والحنان والرحمة في الخطاب، لقوله: لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم، حيث جعل دماء الغير كدماء الإنسان نفسه، وجعل إخراج الغير كإخراج الإنسان نفسه. ومن فوائد هذه الآية الكريمة بيان عتو بني إسرائيل، حيث إنهم أقروا بهذا الميثاق وشهدوا به، ولكنهم لم يقوموا بتطبيقه والعمل به. ومن فوائد هذه الآية الكريمة التحذير من العمل بما عمل به هؤلاء من أخذ الميثاق بين العبد وبين ربه، ثم بعد ذلك ينكثه ولا يفي به. ومن فوائد هذه الآية الكريمة أن هؤلاء الذين لم يطبقوا الميثاق وصاروا يقتلون أنفسهم ويخرجون فريقا منهم من ديارهم يعتبرون مؤمنين ببعض الكتاب وكافرين ببعض، والإيمان ببعض الكتاب والكفر ببعضه كفر به جميعا، لقوله: فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وأشد العذاب لا يكون إلا للكافرين. ولقوله تعالى: إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا. فبين الله أن هؤلاء الذين يؤمنون ببعض ويكفرون ببعض كافرون حقا،
وهذه مسألة خطيرة عظيمة، لأن بعض الناس يؤمن ببعض القرآن، يؤمن ببعض الشريعة ويكفر ببعضها، ثم يقول إنه مؤمن باعتبار أصل عقيدته، وهذا لا ينفعه. لا بد في الإيمان من أن يكون إيمانا شاملا لكل ما جاءت في الشريعة. ومن فوائد هذه الآية الكريمة تناقض بني إسرائيل، حيث إنهم يخرجون فريقا منهم من ديارهم متعالين عليهم بالإثم والعدوان، ثم إذا أتوهم أسارى فادوهم، وهذا تناقض. كيف يخرجونهم من ديارهم ثم يفادونهم إذا أتوهم أسرى؟ ومن فوائد هذه الآية الكريمة أن حمل بني إسرائيل من الإيمان ببعض الكتاب والكفر ببعضه كان سببا لهذه العقوبة العظيمة، أنهم يخسرون في هذه الدنيا، وفي يوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. ومن فوائد هذه الآية الكريمة بيان عدل الله عز وجل في الاحتراز من العموم إذا لم يكن الحكم عاما، ولهذا قال فما جزاء من يفعل ذلك منكم، ولم يقل فما جزاؤكم، مع أن الخطاب في الأول كان للجميع، وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم، ثم قال فما جزاء من يفعل ذلك منكم. وهذا من باب الاحتراز الدال على كمال عدل الله عز وجل حتى في التحدث عن الغير. ومن فوائد هذه الآية الكريمة أنه يجب على الإنسان مراعاة العدل فيما يخاطب به غيره، فلا يتكلم عن أمة في مدح أو قدح على سبيل العموم إذا لم تكن كذلك، ولا يتكلم أيضا على أفعال الشخص المعين من قدح أو مدح على سبيل العموم إذا لم يكن كذلك، لأن هذا هو الحق والعدل. ومن فوائد هذه الآية الكريمة إثبات يوم القيامة والجزاء فيه، لقوله تعالى ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. ومن فوائدها أن العذاب مراتب بعضها أشد من بعض، لقوله إلى أشد العذاب. ومن فوائد هذه الآية الكريمة إثبات الصفات المنفية في صفات الله عز وجل، بمعنى أن الله موصوف بالإثبات وموصوف بالنفي، في قوله تعالى وما الله بغافل عما تعملون. ولكن ليعلم أن الصفات المنفية عن الله عز وجل لا يراد بها مجرد النفي، وإنما يراد بها بيان كمال ضدها. فإذا قال وما الله بغافل عما تعملون كان دالا على كمال علمه وكمال مراقبته لعباده عز وجل، وأنه ليس بغافل عنهم. ومن فوائدها بيان كمال الله عز وجل في عموم علمه ومراقبته، لقوله وما الله بغافل عما تعملون، لأن ما من صيغ العموم، والعموم في اسم الموصول أو غيره يدل على السعة والشمول. وإلى هنا ينتهي بنا القول على هاتين الآيتين، وإلى حلقة قادمة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.